السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ يا ربي تكونوا بخير. مرحبا بكم في عالم كريمه رمزي. الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم هو واحد القيمات ديال الكاب كيك، كيجيو هشاش ولذاذ وكيتحضروا بسرعه وما كيحتاجوش منا المول ديال الكاب كيك، وبمكونات اقتصاديه متوفره في كل بيت. بلا ما نطول عليكم، شوفوا المقادير اللي غنحتاجوا لهاد القيمات ديال الكاب كيك. عندي هنايا 2 بيضات كبار درجه حراره المطبخ، وإلا كانوا صغار ديروا 3. عندي بالقياس ديال كاس العنبه كاس ديال الزيت ما عامرش، بنفس القياس ديال كاس العنبه كاس ديال السكر حبيبات سنيده. تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا، داكشي كيبقى لكم حسب الاختيار. عندي واحد الكاس ديال الياغورت دانون، انا عندي هنا بنكهه الموز، تقدروا ديروا بنكهه الفانيلا او اي نكهه متوفره عندكم، او تقدروا ديروا حتى طبيعي. عندي قشره مزيج ما بين قشره حامضه وقشره برتقاله، تقدروا ديروا غير وحده منهم. قبيصه ديال الملح، واحد المعلقه ديال الخل ديال الحامض ليمون. بالنسبه لدقيق الفرص عندي 250 غرام، وغنشوف واش غتاخذها كامله هاد الوصفه هذه ولا غنقص ولا غنزيد. واحد الساشي ديال الفانيلا وزن 7.5 غرام. واحد 2 خمارات المجموع 16 غرام، خمارات ديال الحلوى. وبالنسبه للتزيين عندي هنايا لي بيبيت شوكولا حبيبات الشكلاط، وعندي اللوز ايفيلي، وعندي السكر حبيبات سنيده. تقدروا تزينوا غير بواحد من هاد المكونات هادو، داكشي كيبقى لكم اختياري، انا غادي ننوع بما انهم متوفرين عندي. وعندي هنايا واحد اللاطه اللي درت فيها هاد الكويغطات هادو ديال الحلوى، كيكونوا صغيورين ماشي ديال الكاب كيك، هادو صغيورين كاع اللي كنديروا فيهم هكا الحلويات البارده ولا حتى اللي كتدخل الفران. المهم بهذا الحجم هذا كيكونوا صغار. هادو هما المكونات اللي كنحتاجوا لهاد الوصفه ديالنا. نمشيو على بركه الله نشوفوا طريقه التحضير. خديت واحد الاناء غادي ندير فيه البيض هو الاول، بسم الله. كيف قلت لكم البيض الا كان كبير ديروا غير 2 بيضات، وإلا كان صغير ديروا 3. هاد القيمات هادو كيجيو رائعين ولذاذ وهشاش، وهكا كنوع من التغيير. تزينوا بهم هكا، الا كان عندكم اعياد الميلاد ولا شي حاجه كتزينوا بهم هكا الاطباق ديالكم المائده ديالكم. المهم غادي ندير قبيصه ديال الملح، كيعجبوا الوليدات الصغار كيجيوهم زوينين. صافي كنضيف داك الساشي ديال الفانيلا، السكر، صافي. وكنديروا غير الفوي هكا، ما كنحتاجوش هكا الطراب الكهربائي. الا بغيتو ديروا الطراب الكهربائي ديروه. صافي نخلطو مزيان حتى تذوب لينا هاد السنيده هادي. كيف كنقول لكم انا ديما اختاروا السنيده اللي كتكون رقيقه، ما يكونوش الحبيبات ديالها غلاظ، باش دغيا تذوب لينا. وهكا ملي كنكونوا ناكلوا في الكيك ديالنا ولا اي حلوه ما كنحسوش بالطعم ديالهم، ما كيبقاوش هكايا باينين. صافي بحال هكا. غير تندمج ليا هكايا السنيده مع البيض وتذوب. ها هي كيولي لها في الشكل. صافي كنضيف الزيت، وكيتحضروا بسرعه. نخلط مزيان، كنضيف هذيك القشره ديال الحامض حتى هي. انا دايره هنايا قشره الحامض وقشره البرتقال، الا عندكم غير وحده فيهم قضيو بها الغرض، الا ما عندكمش ماشي مشكل. انا كيعجبوني في هكا في الكيكه وفي الحلويات، كيعجبني المذاق ديال الحامض ولا البرتقال. راه سبق لي وريتكم الطريقه ديال الاحتفاظ ديالهم ملي كنت درت العصير في رمضان ديال الحامض وديال البرتقال، وحتى في القشور درتهم في داك الكلاصون ديال الثلج، وملي كيجمد كنحولهم لواحد البلاستيكه وكنخبيهم هكا في الثلاجه كونجيلاتور في المجمد. ملي كنبغيهم هكا لهاد الوصفات كنبقى نجبد منهم ونسم بهم. الا ما عنديش فانيلا واخا تكون عندي، انا كيعجبني كيف قلت لكم اللوغو ديالهم، ضروري ما ندمجوه هكا واخا كندير فانيلا. صافي كنخلط مزيان. من بعد غادي نضيف هذاك الياغورت اللي قلت لكم دانون. كيف قلت لكم اي نكهه متوفره عندكم ماشي مشكل.
النكهه اللي كتبغيو نتوما ديروها في هاد القيمات هادو. الا كان حتى طبيعي مسوس ماشي مشكل. صافي كنخلط مزيان. صافي ملي كتندمج العناصر كتولي على هذا الشكل هذا. غادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. كيف قلت لكم انا هنا عندي رابعه 250 غرام، وغادي نشوف واش غتاخذها كامله ولا لا، على حسب نوعيه الدقيق واش كيتشرب السوائل، وعلى حسب ثاني السوائل اللي عندنا. ما عمركم تضيفوا الدقيق هكا دفعه واحده، شويه بشويه. صافي كنبدا نخلط بحال هكا ونخلط مزيان باش ما يبقاش فيها هكا كويرات. وندير دوك الخمارات جوج، الوزن ديالهم 16 غرام، كل وحده فيها 8 غرام. وندير هاد المعلقه ديال الخل ديال الحامض. بالنسبه للخل الا عندكم حتى الحامض هكا الليمون، نديرو معلقه ديال عصير الحامض. صافي ونخلط هاد المكونات هكا مزيان. هذا كتولي عندي هاد القوام هذا، هانتوما كي كتشوفوا. صافي بارك عليا انا من الدقيق. انا غادي نعبر لكم هاد الدقيق هذا ونقول لكم شحال خدات ليا. انا كنت عابره هنا 250 غرام، وغادي نشوف شحال بقى ليا ونقول لكم شحال خدات ليا هاد الوصفه هذه، شحال خداو لينا هاد القيمات. هذا هو القوام ديال الكيك اللي بغيت انا. ها صافي. بالنسبه لدقيق الفرص انا خدات ليا 200 غرام، يعني بقات هنايا 50 غرام راني عبرتها. 200 غرام. صافي دابا غادي نحيد هاد الفوي هادي. غادي ناخذ واحد المعلقه وغادي نبدا نعمر في هاد الكويطات هادو. المهم هادي غير باش تحبس ليا بحال هكا، ما نملؤهمش حتى للفوق، غير بحال هكا نخليو لهم مجال فين يرتفعوا، غير بحال هكا. صافي بهذا الشكل هذا. انا غادي نوريكم بهذا الشكل هذا، ما تعمروش حتى الفوق، خليو لهم مجال فين غادي ينتفخوا. انا غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نملا الكويرطات اللي عندي كاملين، ونتلاقى معكم ملي نبغي نزينهم. بعد ما كملت الملء ديال الكويرطات ديالي كيجيو على هذا الشكل بحال الشكل ديال الخليه. دابا غادي ناخذ اللوز ايفيلي. كيف قلت لكم التزيين كيبقى اختياري، تقدروا ديروا غير نوع واحد من هذا الشيء كله ولا تخليهم غير بحال هكا. المهم انا وحدين غندير لهم هذا هكا لوز ايفيلي هكا من الفوق. بهذا الشكل هذا. صافي وحدين غندير لهم السكر حبيبات بحال هكا، غير رشه خفيفه. بحال هكا. وحدين غندير لهم حبيبات الشوكولاط، شوكولاط الشوكولاط بحال هكا. هادو غيكونوا المهدي. حماق هو على شي حاجه فيها شكلاط. بحال هكا. صافي انا غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل التزيين ونتلاقى معكم ملي نبغي ندخلها للفران. بعد ما كملت التزيين ديال القيمات ديال الكاب كيك ديالي غادي ندخلهم دابا للفران ديال الكهرباء. غادي ندخلهم، غادي نشعل عليهم النار من الفوق ومن التحت 180 درجه، وكياخذوا هكا تقريبا شي 20 دقيقه.
الا كنتو غادي تدخلوهم الفران ديال الغاز شعلوه غير من التحت حتى يبانوا لكم طابوا وتحمروا ونتفخوا، عاد شعلوا لهم من الفوق يتحمروا، ونتلاقى معكم ان شاء الله ملي نخرجهم من الفران. ها هما خوتي وخواتاتي القيمات ديال الكاب كيك ديالنا بعد ما خرجتهم من الفران. كيجيو على هذا الشكل، كيجيو محمرين وكيجيو لذاذ وكيجيو هشاش وبمكونات بسيطه كي شفتوا. خداو ليا في الفران 20 دقيقه، وهكا كيف قلت لكم كيمكن لكم تزينوا بهم هكا الموائد ديالكم في اعياد الميلاد او المناسبات، كيعطيو واحد الشكل اللي هو جميل. انا غادي نوريكم وحيده. هادو راه اللي زينت بالسكر سنيده، سكر حبيبات، وهادو اللي بالشكلاط، وهادو اللي باللوز ايفيلي. المهم كيجيو على هذا الشكل هذا، ها هما وكيجيو محمرين غزالين وهشاش. نتمنى يكونوا عجبوكم. المهم الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا باللايك، واللي ما مشتركش في عالم كريمه رمزي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وشكرا لكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.